نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد بسم الله الرحمن الرحيم مرحبا بكم في لقاء جديد من لقاءات دروس اللغة العربية. درسنا موضوعنا كما أنكم تعرفون حول اللباس. نتعلم الحوار الثالث اليوم حول هذا الموضوع. نبدأ على بركة الله تعالى هذا الحوار هذه المحادثة بين زكريا وعمران. زكريا أين أخذت ثوبك؟ أخاط يخيط إخاطة معناه سلانا. أين أخذت ثوبك کہاں سے آپ نے آپ نے اپنا کپڑا کہاں پہ سلوایا؟ عند أبرع خياط في منطقتنا أبرع خياط بارع هذا من بارع مشهور ماهر أمهر خياط أبرع خياط في منطقتنا في حينا. أعجبتك خياطته وتفصيله هل أعجبتك خياطته وتفصيله کیا آپ کو اس کی سلائی اور اس کی کٹائی پسند آ گئی؟ زکریا يقول هل تريد أن أصارحك أم أجاملك؟ هل تريد أن أبين بصراحة أم أجاملك؟ المجاملة أن أقول قولا تفرح وإن كان غير حقيقة. هناك مثلا الإنسان يتكلم كلاما بكلام كي يفرح المخاطب ولا يقول الحق بل يقول قولا بهذا القول وهو يفرح المخاطب، والمخاطب حينما يسمع هذه الكلام وهو يفرح بهذا الكلام يقال مجاملة. هل تريد أن أصارحك أم أجاملك؟ عمران يقول بل أريدك أن تكون صريحا معي. أنا أريد أن تكون صريحا معي أنا أريد أن تصارحني بصراحة لم تعجبني خياطته. أقول بصراحة لم تعجبني خياطته، خياطة هذا الثوب لم تعجبني. لما يا أخي؟ ما الذي لاحظته عليه من عيب؟ ما الذي رأيته من عيب؟ يلاحظ ما الذي شاهدته من عيوب؟ فيه عيوب كثيرة ومنها أن ياقته قصيرة. ياقة معنى كلر، أن ياقته قصيرة. صدقت لأنني لا أستطيع أن أعقد زرها. لا أستطيع أنا لا أستطيع أن أعقد زر هذه الياقة لأنها قصيرة جدا. وزد على ذلك أن ردن كمه ضيقة. ردن معنى ناحية کنارہ، کم آستین جمع اکمام. ردن کمه ضيقة آستین کا کنارہ تنگ ہے. ولا يسعك أن ترفعها عند الوضوء. حينما الإنسان يتوضأ وهو يرفع كمه ويشمر، وكمك ضيقة جدا ولا يمكنك أن ترفعها عند الوضوء. كيف ترفع عندما تتوضأ كمك؟ أصبت هذا أيضا أصبت في هذه أيضا. هذه الثالثة
البدلة غير متناسقة مع تقاسيم بدنك. البدلة غير متناسقة یعنی غیر موافقہ مع تقاسیم بدنک یعنی وجود کے ساتھ، یعنی هناك البدل غیر موافق غیر متناسقہ مع تقاسیم بدنک، آپ کے وجود کی جو ڈھال ہے اس کے ساتھ موافق نہیں ہے. فأنت نحیف وهي فضفاضة یعنی انت نحیف وهي فضفاضة، فضفاضة یعنی وسیع، کشادہ، کھلا. اظن ان قیاساتها تناسب جسمی. اظن ان قیاساتها یعنی قیاساتها تناسب جسمی. الا ترى نفسك في المرآة كيف ضاع بدنك في هذا الثوب العريض. یعنی الا ترى نفسك في المرآة یعنی آئینہ. قد ضاع بدنك في هذا الثوب العريض، اس چوڑے کپڑے میں آپ کا بدن بالکل ضائع ہو گیا. طيب هل عندك غير هذه العيوب؟ نعم. كفة القميص عريضة جدا. كفة القميص عریضہ. کفہ معنی آخر القمیص، یعنی جب ہم قمیص پہنتے ہیں تو قمیص کا سب سے نچلا حصہ ہوتا ہے کنارہ، اس کو کہتے ہیں کفہ. عریضۃ جدا بہت چوڑی ہے. ودرزتها معوجۃ اور درزہ معنی سلائی، اور اس کی سلائی ٹیڑھی ہے. لیست مستقیمہ. عمران واللہ لقد اخرجتها من نفسی تماما یعنی اخرجت هذا الثوب من نفسی یعنی اخرجت هذه البدلة من نفسی تماما یعنی میرے دل سے تو تم نے اس کو پورا ہی نکال دیا.